اللهم صل على محمد. السلام عليكم. انا اخو هم ما يصير. هذا الله عيني، هذا بنطلون حرمتك. والبت ابو علي، خلي بنت ابو علي بالمدرسة؟ لا. لا خلي طيب بنطلون طيب. هذول هم محتاجين. يلا اختي، هاي مو بالمدرسة بس هم حالتهم تعبانة. بس هذا يسجلون على اساس يقول. ها؟ مال اول صف اول عندك؟ اي مسجلينها لو بعدكم؟ بعد ماك تسجيل؟ لا والله. يلا بكيفكم، تردون اعطيها صدريه؟ صدريه وقميص. يا الله. هاك هاي الصدرية الي اغاتيها لبيكم.